السلام عليكم بنات، كدايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت نتقاسم معكم الغديوه ديالنا. كيف ما كتشوفوا اليوم درت السرديل مع شوية ديال الفريت والدنجال وواحد شرموله وسلطة. يعني كيف ما كتشوفوا كنت نقيت السرديل ودرت وغسلته ودرت شوية سقطر. وهنا بالنسبة la sauce اللي غادي ندهن بها السرديل ديالي، كيف ما كتشوفوا كنحتاج فيها نص معلقه كبيرة ديال الخرقوم، راس معلقه ديال التحمير، راس معلقه ديال البزار، راس معلقه صغيرة ديال السكينجبير، مليحة على حسب الذوق، وجوج فصوص ديال الثومه، هنايا الربيع، وربع كاس ديال الحامض. وهنا بديت كندهن ما بين السرديله والسرديله وكنحط. المهم نستمر بنفس الطريقة حتى نكمل السرديل اللي عندي كامل، وهانتوما معايا. وعلى فكرة الا كانت عندكم حتى sachet ديال الخميره ممكن تضيفوا هذا الخليط، صراحة حتى هي كتجي زوينة وكتخلي السردين ديالنا كيجي مقرمش ومنفوخ. المهم هنا كملت الكمية اللي عندي، غادي نحطها على جنب وغادي ندوز نقطع الشرموله ديالي. وهنا قطعت الفريت déjà. بالنسبة للشرموله انا خديت واحد 3 مطيشات صغار كيف ما كتشوفوا وفليفله. غادي نحاول ان نقطع ديك المطيشه مربعات. الفلفله كذلك كنحاول نقطعها مربعات صغار باش ما كتاخذش طيب بزاف، يعني كتجود بسرعة. وهنا غادي نزيد عليهم حتى واحد البصيله صغيرة حتى هي غادي نقطعها مربعات صغار رقاق. وهنا غادي نخلط كلشي مع بعضياتو، وغادي شوية ديال التحميره مع شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم ومليحه، وشوية ديال الزيت. وهنا درتهم على عافية مهيله في كوكوط وسديت عليهم باش كانوا تقريبا واحد 7 دقائق بحال هكاك موجودين. هنايا دزت السديد ديالي درتو في شوية ديال الفرص والفينو، حاولت انني ندير المهم اللي توفر عندكم، فرص فينو، فرص وفينو مخلطين، انا حيت كانوا déjà موجودين عندي. وانا قليت السديد ديالي فريت كيف ما كتشوفوا، الشرموله راهي واجدة، وهذه الغديوه. المهم حاولت نعطيكم فكرة للغداء وتقاسمت معكم الغديوه ديالي. كنتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنساوش الاشتراك، j'aime، les commentaires، ومع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.